الانترفيو. سعيد برشا باستقبال اول ضيوف اليوم في سامدي لايت، وهو من الوجوه الاعلاميه المزيانه في التلفزه، بارك الله عليه. معناها برشا ناس ياكدوا الكلام هذايا، تنجموا تشوفوه بعد شويه على الكاميرا نتاع موزايك اف ام، على باج موزايك اف ام على فيسبوك، وعلى السيت نتاعنا موزايك اف ام بوان نت. مهدي كاتو، مساء الخير، عسلامه، مرحبا بك على موزايك. مساء الخير، مالك، اهلا وسهلا ومرحبا بك ومرحبا بكل الساده المستمعين ومتفرجين زاد. متفرجين زاد، تحيه كبيره اللي تفرجوا فينا على باج موزايك اف ام على فيسبوك. شنو احوالك؟ احكي لي شويه، عندك جديده؟ الحمد لله الحقيقه نخدموا نتحركوا نتبعوا شنو صاير في البلاد وكاو الحمد لله. لهنا ممكن يتسائلوا، ممكن القراب زاد منك، كيفاش نقدمك؟ مذيع والا مقدم برامج في التلفزه والا كاتب والا نعرفش، ما نحبش نقول بزنس مان، ما نقول عارف. لازم نقدمه هو معنا دون لابسوليو. معنا انا من الناس اللي نحب نعمل برشا حاجات في حياتي. نحب اما مش فرد وقت. اي نحب نجدد نفسي، نتبع ياسر الانستان تاعي. اليوم اخترت انه مثلا نغير الوجهه ونحكيو فيه الموضوع. اما فما وقت للكتابه، فما وقت للعمل كباعث مشروع، فما وقت للعمل في الاعلام، فما وقت للعمل في الاذاعه ولا في التلفزه ولا غيره. كل حاجه تاخذ وقت، نهار فيها 24 ساعه. تعرف قداش ترقد فيهم؟ ما نرقدش برشا. معنا بطبيعتي الحقيقه، وهوني من الاول كنت في بدايه المسيره كانت حاجه اللي تحيرني شويه. من بعد قابلت ناس اللي هما بنفس الطريقه يتعاملوا وعرفوا كيفاش يجعلوا من هذا يمكن حاجه يوظفوها، ما نقولش قوه لكن على الاقل يوظفوها. تعرف انا مالك من مدرسه اللي قابلت نهار انسان اللي يعمل كيف تونسي بارع جدا ولامع جدا، اللي هو حازم بالقاسم، اللي ان انسيان دو هارفارد وغيره وفي دو ميسينا. قدامه ابنه نحكيو معاه، قلت له شنو تحب تعمل فينانس كيما والدك ولا؟ يا اخي الطريقه تاع اللي جاوب بها قال لي راه ما نعرفش، نحب نعمل برشا حاجات. والده كيفاش طرح المساله عجبتني برشا. قال له انت عايش في بلاد اللي معدل الاعمار نتاعها 84 سنه، عندك 14 سنه اللي استعملتهم، قعدوا لك توا 70 سنه باش توزعهم كيما انت تحب. علاش لازم يتحكم علينا انه عمرنا 16 سنه نختاروا اورينتاسيون، ناخذوا الباك، ناخذوا خدمه ونقعدوا فيها نتحصروا فيها حياتنا كامل. اليوم عندنا فرصه انه نعطيو لانفسنا اليات، نتعلموا مهن، نتعلموا حاجات وتخلينا نكتشفوا ميادين. بطبيعه ديما نعطيو لانفسنا كما قلت الاليات، اون سو دون لي مويان، معناها نتعلم وكاو واحد يتبع الموسيقى، اون سوي لا موسيك كما يقولوا. باهي، غدوه 8:30 نتاع الليل ان شاء الله. خلينا نبداو بجديد الساعه بعد نحكيو في بعض التفاصيل. غدوه 8:30 نتاع الليل على قناه الحوار التونسي. سبور اوتو، موتور سبور حصه جديده. عندي اشكاليات مع ليزيميسيون نتاع ديما بالمقلوب. موتور سبور حصه جديده على قناه الحوار التونسي، كل نهار احد تنطلق غدوه ان شاء الله 8:30 تاع الليل. وهوني الحقيقه ما نحبش نصنفها كحصه تلفزيه، لكن مغامره اللي انا واحد من الناس مغروم منذ عقود معناها، وكبرنا مع اوتوموتو، كبرنا مع توربو، اكثر حصص اللي دامت في التلفزه الفرنسيه على سبيل المثال، توب جير في العالم، جاي لينو جاراج وغيرهم. الحقيقه فما عباد اللي تفاجئوا حاولي، لكن علاش لازم نكونوا عندنا اون اتيكيت؟ هذه جات تجربه، وكما قلت لك مغامره، فريق يعمل كيف. وهوني نحب نحيي اللي ساهرين على الحصه هذه، خاطر العباد يمكن يشوفوا حصه لو بي دي معناها لو ليفغابل، ما يشوفوش الخدمه اللي فما وراها وظروف العمل والعسكر هذاك اللي وراها. ليكيب تكنيك الحقيقه مش احترام، اون ادميراسيون للناس هذوما، راهو في وضعيات تشوفوا في بعض الاحيان تشوف اصدقائنا تاع فريق تقني كيفاش يبداو يتكربسوا بو افوار لو بلان هذاك اللي باش نخرجوا بيه، باش تشوف انت الفيرب معبر جدا يتكربسوا. يتكربسوا معناها باش تشوف من الاخر الصوره هذيك والسياره في الحله هذيك. الحقيقه وانا بيدي راهو تجربه جديده، لانه العوامل اللي عديتهم الكل زوز عقود عديتهم في استوديو. الاستوديو ماهوش عنده نفس الخدمه تاع التيران، الخدمه تاع التيران. دونك سي ان نوفيل اكزرسيس، راهو الاعلام بيدو فيه العديد من المهن معناها. دونك انا بيدي لقيت صعوبه من الاول في التيران. لا وخدمنا وعاودنا وصورنا وفسخنا وعاودنا، ومعنا بالطبيعه راهو معناها سوايع. شوف
تشوفوا وجه اخر المهدي على خاطر جينيرالمون استانسنا مهدي بكوستيم باللوميير بلاتو ديجا بدينا دخلتنا شويه في المود. انت تعرفني يمكن مالك خارج اطار العمل دونك مش بكسوه وكرافات كالعاده اللي تعودنا عليها في البلاتو. يمكن هذا زاد سي ان ديفي انك تفسخ هويه اعلاميه وتبني هويه جديده اعلاميه زاده. الحقيقه كما قلت لك انا ما نحسبش برشا، نتبع الانستان تاعي، نتبع الغرام، نتبع الكيف. بالنسبه لي انا منذ بدايه المغامره تاع الاعلام ديما كانت مبنيه على الكيف. وقت اللي يطير الكيف ننسحب نعمل خطوه الى الوراء، وقت اللي الكيف موجود نتبلنجا ومن غير ما نحسب. موتور سبور فكره نتاعك ولا فكره طرحوها عليك؟ لا ما كانتش فكره نتاعي الحقيقه، فكره منتج اللي هو سهيل الفهري واللي نحييه، اللي هو بدا في المغامره الكبيره تاع الحصص التلفزيه المخصصه للكراهب في قناه الحوار التونسي، وكان تجارب سابقه. اليوم اختار انه يعطي من جديد حجم جديد للحصه هذه. انسان اللي هو بيدو مغروم. انا ماك تعرف في بعض الاحيان معناها فما دي بو دو برودكسيون اللي يجي جوست عنده ان برودوي ميدياتيك يشوف شنو كيسكي بوغي مارشي، شنو اللي يمشي شنو اللي ما يمشيش، يحط هذا نوع من الاستثمار فقط. لا في الوضعيه هذه ماناش نحكيو على الاستثمار، في الوضعيه هذه نحكيو على غرام، على برشا غرام، وحصه اللي هي الفاسانسكريغ سور لا دوري كيما قلنا قبيله. قداش المده نتاعها؟ دوم ما بين 15 و 20 دقيقه. تسمى كابسول. C'est pas une capsule, c'est une émission en bonne et due forme. Format TV, يقولوا capsule, je pense. C'est une émission en bonne et due forme qui s'aligne sur les standards internationaux اللي صاير في كل أنحاء العالم. إمكانيات اللي تحطت اليوم، الخدمة جورناليستيك زاد كيف l'équipe de rédaction ممتازة، de recherche etc. معناها شوف فما 3 أنواع من الناس باش نتوجهوا لهم. فما ناس اللي تحلم الكراهب، لا كنا نحلموا بسيارات في بعض الاحيان اللي هما في البرومو كي شفنا ثم سيارات مش في مقدور التوانسه، سيارات احلام اما نحلموا والكلنا عشنا وكبرنا مع سيارات وكبرنا مع صور تاع كراهب وعشنا مع دي جينيراسيون ودي موديل اللي يخرجوا وغيره. فما الجانب بيداغوجي، تقديم نصيحة، طريقة تعامل اكسترا. وفما زادة طرح السوق التونسية. هوني زادة نحب نحيي الحقيقة الايكو سيستيم الكل تاع الاوتوموبيل في تونس، كل المتدخلين، على خاطر سيتان ايكو سيستيم ابار وحده، واللي هو عنده قواعده، واللي هو بيدو عنده سي كونترانت اليوم، واللي مشاكله زادة، واللي يبذل في مجهودات كبيره برشا. الحقيقه شفنا تجاوب كبير من لي بارتنير نتاعنا اللي هما لي كونسيسيونير، اللي هما في مجال لونتروتيان، اللي هما لي بتروليي، اللي هما العباد هذوما الكل. الحقيقه لي زاسيورونس، العباد هذوما الكل اللي هم معنيين مباشره بعالم السيارات. راو شفت السياره الكهرباء لوبجي، اما حاولوا هو فما توت ان ايكو سيستيم، وهذايا جوستومون اللي باش نحاولوا نحن نطرحوه على المتفرج. فوالا هذا هو كان سؤالي باش نساله، هو انه ليميسيون هذه باش تكون جون تاع تريب، معناها باش عندك مغامره في كل حلقه وكل اسبوع، او انه هي معناها حصه معلوماتيه، برنامج معلوماتي على السيارات، مراوحه في 15 دقيقه قادر انك تقدم هذا كل في 15 مينوت. شوف علاقتنا بالوقت، انا علاقتي الشخصيه بالوقت انسان نعرف قيمه الوقت، معناها حتى في علاقه بالاحداث في تونس ولا حاجه، انه انا كبرت مع مذيعين اللي يعملوا احسن حوارات في 6 دقائق اوروبا على سبيل المثال، وغيره من الاذاعات. كبرت على باغ اكزومبل الكتاب اللي هو لي بلو غران ديسكور دو 20 سيكل، اكبر خطابات في العالم ما دامتش برشا. معناها راهو العكس، نحن هوني باش التمطيط المجاني قضينا عليه. التمطيط المجاني، اي التمطيط المجاني عندنا الحشو هذاك، لا ديلوسيون دو لانفورماسيون هذيك نتجاوزوها. موجود في برنامجنا هذا؟ نعم موجود في برنامجنا نشوف فيه، موجود بحجم كبير، كنت سيد العارفين معنا بهذا. وجوستومون نعرف يمكن لا كيستيون ريتوريك نتاعك اللي تعرف الاجابه قبل ما نجاوبك بالطبيعه موجود. دونك وهذا راهو تصور اللي حتى في السابق، انا حتى في طرحي المشاريع سابقه انا اقترحت وقتها حصه رياضيه نهار حد في الليل اللي دوم 52 دقيقه. ما كنتش نتصور انه حصه تبدا 9 تاع الليل تفهم ماضي ساعه. وين اقترحتها؟ وقتها تعدينا عام في
مع خالد حسني واللي نحييه معناها كان في الديماراج تاع قناه 9. اليوم في الحوار لقيت تجاوب كبير ونفس التصور نفس التوجه نفس الفلسفه. قلت لك دونك اسمع علاش ما نكملش ليميسيون هذيك؟ والله وقتها خاطر كان اختيار من القناه. كانت اون بروميير سيزون، موسم اول، وموسم اول كان فيه مراد زغيدي، كنت فيه انا، كان هيثم مكي معانا، كان فريق الحقيقه عمل كيف. من بعد ماك تعرف لو ديماراج تاع التلفزه ديما صعيب شويه. صحيح. مستثمرين ما حبوش يصبروا وزربوا ومشينا في دي روسيت اللي يمكن يكونوا ناجعين اكثر في وقت اقصر، وهذا نحترمه. رانيا انا العكس، انا انسان اللي عندي 20 سنه في المهنه، نعرف الضغوطات ودونك هذه حاجه نفهمها تماما. ووقتها كنت اتذكر مع معز وخرجت معز من قناه 9 اكسيتيرا، كل اللخبطه هذيك الكل. دونك هذاك قانون اللعبه وكان قابلوا انت بكل هكا رحاب بالطبيعه كل واحد في دوره طبعا. مادي ساعات نحسك ما تضربش على الحاجه يعني ليه؟ نرجع لجملتك اللي قلتها مكلي، قلت الكيف ساعات مانيش نغار لا مالك مانيش نغار بمعنى انه مانيش نغار بمعنى انه انت كي تدخل تعمل خيار في حياتك مهما كان على المستوى مثلا الميسير نتاعك، كي تعمل حوار الخيار نتاعك تعرف شنو هو لي ريسك، وتعرف زاده البيست كيس والورست كيس. قابل قانون اللعبه كي صححت انت مش كان على احسن وضع برضو. دونك كي تدخل المجال تعرف التركيبه نتاعو، تعرف لو بزنس موديل نتاعو، تعرف الضغوطات نتاعو اللي في بعض الاحيان تكون في صالحك، في بعض الاحيان تكون ضدك اكسترا. انا عندي علاقه بالاختيارات والتنازلات اللي مختلفه. الحقيقه نعطي لنفسي المجال باش نتحكم في خياراتي وفي تصوراتي. معناها كي نضيعك هامش الحريه نتاعي ما نجمش. نخدم مع عباد اللي نتفاهم معهم، نخدم مع عباد اللي نحبهم، نخدم مع عباد اللي نغزروا في نفس الاتجاه. وهذا اللي صار. والحقيقه جوسكو لا غوسات مش خايبه ياسر معناها بالنسبه لي انا توكا. راهو كل واحد عنده خياراته، كل واحد شنو يلوج ونحترموهم الخيارات هذوما. الخيارات 5 سنين تقعد ما تظهرش مثلا في التلفزيون. انا ما عنديش الهاجس تاعك الشهرة بأي ثمن على سبيل المثال، ما عنديش هاجس الحضور بأي ثمن، مد وجهك بأي طريقة. لا ما عندي حتى مشكلة. أنا كنت نجم نقعد 20 سنة ما رجعش تلفزة، مانيش متقلق وشيخ وعامل جو ومتوازن في حياتي والحمد لله ربي معناها. دونك غيرك ما يقبلش الحكاية هذه. جوستومون كل واحد وخياراته ونحترم. راهو كما قلت لك، راهو انا يظهر لي الاختيارات والمسارات حاجه ياسر شخصيه وياسر سوبجيكتيف، كما في الحياه الشخصيه راهو كما في الحياه العامه كما في الشهره وغيره. كل واحد يختار لا تراجيكتوار. كما في بعض الاحيان يجيك يقول لك شبيك ما خرجش البر، شبيك قاعد في تونس، شبيك كذا شبيك. كل واحد يعرف حقيقته. جاتك عروض البر، كل واحد يعرف حقيقته. اي وكل واحد مش هذا الموضوع. اي جيت لكن مش هذا الموضوع، لكن كل واحد يعرف حقيقته، كل واحد يعرف اختياراته. انا توا مالك كي تسكر باب دارك نعرف عليك، ما نعرفش انا مدخولك، حياتك، مشاريعك، احلامك، عائلتك، صغارك، الاولياء، العائله، الاخوات، ما نعرفش. هذاك علاش يظهر لي ما نجموش نحطوا ان ستاندار ونحبوا العباد الكل تبع نفس الثنيه. هذه العمليه معنا. لكن ثم متابعين يحبوا برشا مهدي كاتو. يعطيهم صحه. وانا مدين الناس هذوما من اكثر المناشطين معناها مهذبين خلينا نقولوا برشا تربيه وبارك الله. معناها مش انا باش نقولوا الكلام هذا واضح برشا. لكن مهدي لهنا انه انت عطي روحك الوقت لبرشا حاجات اخرين. يعني التلفزه بالنسبه لك انت ماهيش اولويه قصوى او ما عطاوش المهدي الوقت. ليه شوف كيما قلت لك قبيله راهو قانون اللعبه وهذه وتاع انا خلينا من قانون اللعبه. لحظه اللي انا تحرمت وتم ابعادي وتم اقصائي وهذه مؤامره ماسونيه صهيونيه من عرش. لا جو سوي با دون سو تريب. تلعب دور الضحيه. لا فما ضحيه. شكون قال ضحيه؟ ما تحبش تلعب دور الضحيه. لا وضحيه على شنو؟ فما ساعات ضحايا يظهرون. يا اخي الاهداف راهي الحياه كما قلت لك لا تقتصر على الصوره ولا على الصوت ولا غيره.
راو كل واحد يختار رهاناته في الحياه، وكل واحد عنده التقديم نتاعو ولا التقييم نتاعو للنجاح ولا للفشل. سي تري سوبجيكتيف، سي تري ريلاتيف كيما قلت لك. كل واحد عنده المقاييس نتاعو. انا انسان دخلت الميدان هذا عندي برشا مالك، معناها تقريبا راو مع الحوار التونسي سكرت كل تلفز التونسيه تقريبا. معناها انا عملت 12 سنه اختصاصي، عملت 8 سنين اكسبريس اف ام، راهم 20 سنه ديجا راديو. اي راديو. عملت لو بروميير ديريكت دو ليستوار تاع نسمه، من بعد اول ديريكت في تاريخ تلفزه تي في، ومن بعد قناه الوطنيه، ومن بعد قناه تاسعه، ومن بعد اليوم الحوار التونسي. وفخور جدا بالتجربه هذه في الحوار التونسي. اي ونتمنى التوفيق للجميع. اما شو نحب نقول معنا مالك اللي وقت اللي كنت صغير، نهار والدي اللي هو خدم برشا اعلام، خدم اعلام في الجزائر، خدم اعلام في تونس، كان مراسل اذاعه فرنسيه كبيره برشا لمده 35 سنه. قال لي مهدي راو لازم الاعلام يقعد كيف، يقعد اون باسيون. وهذايا اللي خدمت عليه، لانه وقت اللي تولي رهينه الاعلام تدخل فيك الديناميكيه السلبيه هذيك، لو سيركل فيسيو هذاك اللي انت تجري ورا الصوره ورا الشهره، وتولي عركه وفي لي ريداكسيون شكون ياخذ اونتين شكون ما ياخذش اونتين. وقت اللي تبدا سوغان، وقت اللي تبدا متصالح مع نفسك، ما عندك ما تثبت بين ظفرين. حتى المنتوج نتاعك تقدمه على خاطر انت تحب تقدم منتوج، مش على خاطر في الجري ما لقيتش بلاصه لقيت روح تقدم في ايميسيون ما نعرفش على شنو تحكي. وهذا تعرفوه، معناه كلنا نعرفوه في المجال هذا. أنا إنسان نشوف ياسر بالجميل، أنا إنسان نقدر ياسر الناس اللي عطاتني فرصة، والناس اللي علمتني، والناس اللي وقفت معايا. وهذا صار اليوم أول إنسان اللي مد لي يد كان كمال الشريف، ربي يذكره بالخير ونحيي برشا. رضا بوقزي من بعد، عادل متيري الله يرحمه، كريم بن عمر، قيصر بوزريبة على المستوى التقني، مراد بلاكحل اللي اليوم هوني بلاكي معنا بلاكي بيان سور. الناس هذوما رافقوني وقت اللي أنا زي جافي با دو لا بوتي كوتي ميدياتيك. بعد تجربه اخرى عبيت تعطي فيك الثقه. الحقيقه نسمه كيف وقت اللي راهو مي اوتون دو مويان، جات فتره نعمل في حصص تلفزيه في نسمه، يجي معنا فريق كامل ونبيل القروي ربي يفرج عليه، يحط امكانيات على الشاب اللي مازال ما اثبت شيء في التلفزه. راهو تطلب اومامبيك تمشي طياره تجيب اومامبيك لتونس، وعندك في حصتك على يمينك قاعد اومامبيك وحاج ضيوف على اليسار. دونك هذوما الناس راو اللي قدم نصيحه، اللي نقد، اللي رافق. ومن بين الناس هذوما كان تسمح حبيب اميم. حبيب اميم الله يرحمه. حبيب اميم وقت بديت المسيره الجزء منها الرياضي في الاستعداد، شكون يدخلك الفيستير، شكون يهزك، شكون يطلعك، شكون يهبطك، فهمت؟ الله يرحمه. الله يرحمه. معناه شو نقول لك تايه. دونك فلا اسمع الناس هذوما كل راهو سمينا منهم جزء، اما القائمه راهو تلمو طويله. راهو نوفل بالريانه، مراد قديش، فريق اللي معايا معنا مروان عاشوري، ماهر قاسم، ريم الانجليز، بشير، اسماء عصابه مش زملاء. دونك ياسر انا نعتبر انه راهو الاعلام فرصه انك تقابل ناس، انك تعيش تجارب، انك راهو هذايا هو الاعلام بالنسبه لي. الاعلام ماهوش انك تكون في الصوره معنا، راهو فما جانب من الانسانيه لازم يبقى حاضر، والاعلام لازم يكون ناجع. الاعلام انه لازم يكون في خدمه دي كوز نوبل، جمعيه مرام، دارنا، غيرهم، افريكان. هذا هو. انا عشت على اعلام هك. به اشرب عرقك كيما يقولوا. اكسبريس اف ام بعد 8 سنين ما عادش نلقاوك في الراديو، بس توحش الميكرو كمان. وانت تعرف هذول علاقه الانيماتور بالميكرو حاجه سبيسيال شويه. بعد 8 سنين شنو كان سبب الخروج؟ هو اختيار منك انت كما العاده والله، او انه الظروف ما عادش نجم تخليك تخدم؟ هو ساعه الطريقه اللي خرجت بها من اكسبريس اف ام، خرجت من عائلتي ونهار باش نرجع الاكسبريس. اما ونحييهم الكل الفريق. اما اكسبريس اف ام صار سيتي ان كونكور دو سيركونسونس جي مع بعض الكل. اول حاجه لا ساتوراسيون، مالك تعرف وقت اللي تعمل حصه يوميه سياسيه تعب. ومع الدوزه تاع اللي نعيشوا فيه اليوم راو الاعصاب تتهرب. معنا في وقت من الاوقات انت بيدك حاجتك بنوع من المسافه، حاجتك بنوع معنا حتى باش يكون التحليل سليم،
حتى باش ما تطيحش انت في يمكن مواقف ولا طريقه طرح المساله اللي يبعد على الموضوعيه والا لازمك كنوع من المسافه، لازم يكون سوباب. اول حاجه هذه كانت نقطه الاولى. حاجه ثانيه جا زاد العرض تاع التلفزه هذايا. حاجه ثالثه اللي باللي كونترانت راهو حتى في التحركات نتاعك في مهن نتاعك وغيره راهو اون كوتيديان سي كونترينيون. دونك هذم الكل لي زانغريديون تلموا مع بعضهم اللي اليوم فوالا الحقيقه بعد 8 سنين خرجت من اكسبريس، لكن ولا حتى طريق الباب مازال مفتوح يعني في اكسبريس. مش مفتوح بركه، مشرع الباب معنا بالطبيعه. لا شوف انا ما ندخلش من الباب نخرج من الشباك معناها هذا مبدا معناها، واللي صار مع الاخيان الكل واللي نحييهم الكل كل التجارب الاعلاميه. وكما قلت لك انا من ياسر بالعلاقات وهذا اللي قعد اليوم انا موجود في دار كبيره. الحوار التونسي سعيد جدا بالتجربه هذيا، سعيد جدا بالناس اللي قاعد نتعامل معهم. 8:30 متاع الغدوه ان شاء الله. الغدوه 8:30 تاع لافاي مازال تنشر الكتاب نتاعك؟ موجود في كل المكتبات. كتاب خرج في ظرف خاص جدا، ما كانش فرصه انه نقدموه، كورونا فيروس وغيره. عنده تقريبا اقل شويه من عام. 11 المبيعات محترمه الحمد لله ربي. طيبه جدا الحمد لله ربي. الحقيقه انا كي نكتب ديما هي صرخه، وفي نفس الوقت معنا نوع من النداء من الصرخه، وفي نفس الوقت امل زاده. لافي كتاب اللي يعالج الوضع السياسي زاده. في بعض الاحيان تبدا سعيد انه المستقبل يعطيك حق وقت اللي تعمل دي بريفيزيون دي بروجيكسيون، وانه تطور الامور وتتماشى مع التحليل نتاعك ولا الطرح نتاعك ايضا. دونك الكتابه هوايه كيما الكراهب كيما الاذاعه كيما التلفزه كيما السياسه كيما الراديو كيما التلفزه. فوالا هوايه. وانا الحقيقه ما نحبش نكون عندي الجانب الحصري ليكسكلوزيفيتي دو لا باسيون. ما لازمش نقتصر على هوايه واحده. دونك نحب الكتيبه. كتاب الثاني ثالث اون جيستاسيون. وقتاش؟ ما نعطيش روحي ضغط هذاك، ما عنديش انا يغونتري ليتيرير كيما الخدمه يعني كيما التلفزه كيما الراديو كيما الكتيبه. بالنسبه لك انت كيف الكتيبه نتاعي سا بو تري امبولسيف. نجم في 3 اسابيع نقدم مشوار كبير، كيما ينجم يكون مخاض كبير. لافي على سبيل المثال الافكار قاعده برشا تتمخض، اما الكتيبه كانت سريعه نسبيا. دونك في وسط هذا الكل مهدي كابابل انك تخدم الصباح، عندك دي زونجاجمون، عندك فاميليا، وتقعد تكتب لان الكتيبه لازم برشا وقت زاده. شوف معنا الحقيقه اخترت مهن اللي انا نحبهم. معنا صحيح حتى كان في بعض الاحيان مساله متعبه ومضنيه، لكن فما ساتيسفاكسيون. معنا ما نحسش روحي انا حتى كان فما التعب هذاك، اما عندي اون كونترانت. معنا نحيي الناس الكل كل المهن، وعندي احترام كبير لكل المهن. لكن عندنا فرصه يا مالك، راهو ماهوش معقول انه نتشكاو نحن في الوضعيه اللي نحن فيها. راهو نعيشوا في تجارب ممتازه وخارقه العاده. وايضا اللي يخليني يمكن نكبش في المهن الكل هذه هي المراوحه. جوستومون كان جاي واحد يعيش يرقد ويقوم ويبات على باغ اكزومبل الراديو بركه يفد يمكن من الراديو، كان على الهندسه المعماريه بركه يفد، كان على الكونسلتينغ وعلى الكوميونيكاسيون ولا البرودكسيون يفد، كان على انك تراوح ما بين هذوما يخليك انك تلقى اللذه كل مره وترجع متعطش للتجربه هذيك. موتور سبور غدوه ان شاء الله 8 نص تعليل على قناه الحوار التونسي. ان شاء الله نشوفوك مره اخرى في درجه تجربه اذاعيه زاده ان شاء الله. يعني انت قيمه ثابته تبارك الله عليك. معناها انا حقيقه مهدي راهو ممكن يلوموا عليا حتى اصدقائي يقولوا له شبيك ما تفعلش ياسر مع ضيف. نحب نسمع ضيفي شنو قاعد يتكلم، على خاطر مثلا انا كنت برمي الناس اللي نتبعك اللي نتفرج فيك قبل ما ناخذ قدام الميكرو. دونك انا فان ماكش مانيش زميلك، انا فان. انا جو سي فان انا جو سي فان. وهذا تعرف مش كان في وجهك نقولوا الكلام هذايا. شوف لابي بيير كان يقول كلمه il y a assez de misère pour tout le monde معناها. ولكن كي نعملوا ترانسبوزيسيون على المجال الاعلامي، راهو العباد تغلط وقت اللي تتصور انها تنجم تكون هي عندها مونوبول في الاعلام. راهو جوستومون الكلنا بحاجه انه تكون عائله واحده. وانا تحيه لبرشا عباد اللي عندهم مخاخ تلمون نظيفه، اللي عباد تهز في بعضها وتعاون بعضها. هون نسمي وائل التكابري وتجربته الجديده والماتينال، رفيق مغادي، مالك مغادي، الياس مغادي، حمزه مغادي، كل واحد. وسامحوني اللي ما نسميهمش، راهو محمد بيار من جهه الاخرى، وليد برحومه، وسيم
على الاقل قاعدين نثريو في المشهد راهو هوني الإعلامي. راهو العكس راهو بحاجه نحن انه الوجوه الجديده تجي تعطي والعباد يسو ريميت اون كيستيون اكسيتيرا. اليوم ندخل في تجربه جديده اللي ديجا فما ناس واللي العكس كان كل الترحاب وغير. معناها راهو سي اون بيل ديناميك. معناها خلينا راهو الاعلام حاجته انه جوستومون سيت كونكورونس في خدمه المتفرج ولا المستمع ولا غيره. ميرسي بوكو مهدي. انا فرحان برشا كنت بحذايا اليوم. انا بيتي وان شاء الله في مواعيد اخرى، ان شاء الله في جديد اخر تكون موجود بحذانا هوني في موزايك اف ام. 30 ثانيه اخر كلمه لك انت، نخلي لك كلمه للجمهور، الناس قاعده تسمع فيك، نعرف شنو تحب تقول فري ستايل. مرة أخرى غدوة 8:30 على قناة الحوار التونسي كما كل نهار حد 8:30. عالم السيارات، كل جوانب عالم السيارات في مغامرة انغماس اون ايميرسيون في عالم السيارات مع فريق ممتاز على قناة الحوار التونسي. ومرة أخرى نستغل الفرصة هذه باش نشكرك مالك، نشكر موزايك، نشكر كل من رافق المسيرة هذه منذ انطلاقها، منذ اليوم الأول من كمال الشريف حتى لليوم وقناة الحوار التونسي. راهو الاعتراف بالجميل حاجة باهية. يعطيك الصحة مهدي كاتو، ميرسي بوكو. كنت بحذانا تلقاو الانترفيو كامل على شان يوتيوب موزايك اف ام.